طولين هذو تاع الاقامات ما يحبوش، ما يبغوش، يحبوا tout va bien، fantastique، راهي مريقله، الحالة راهي زاهيه. ما يحبوش، ما يشتوش. يعني شوفوا المطعم الجامعي في الاقامة تاع احمد كميم في الاغواط. اطلق. ها هذو طلبه، هذو دوكا طلبه ويروحوا يحصلوا العلم، يطلبوا العلم. هما طلبه تاع علم ولا طلبه تاع ماكله؟ دوكا الرقم انا في الماكلة. اي هكذا تولي تاكل في الاخر. الرقم انا ما نعرف، هذه يسموها الورققه، الوروقه، الورقنه. شوف شوف شوف، ها عباك المسؤولين هذو اللي ما يشتوش واش يقول لك؟ هذه صور مفبركه، مفبركه، مقلوطه. يا بوي كيف مقلوطه؟ كيف مقلوطه؟ كيف من عد كيما ذا؟ من عندكم يا مصايب؟ عيب هذو الطلبة هكذا وقت الماكلة هكذا، العياط والذبيح والنداب. اطلق اطلق يا حمزة، اطلق.